يومئذ الكبير فبأي حديث بعده يؤمنون جعلناه في قرار مكين وإليه يومئذ المكذبين وجعلنا في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون وإليه يومئذ للمكذبين أحياء وأمواتا نجعل الأرض كباتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا وإليه يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل التي كانت الشعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين ويل يومئذ للمكذبين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن المتقين إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم